درنا بريباراسيون في الصيف قويه الحمد لله يا ربي. اليوم يعني لي جوار راهم يمدوا الماكسيموم تاعهم. لاعبين غير ماتش واحد في بلادنا، رابحين 3 ماتش برا. ان شاء الله نكملوا هكذا، ويعني مازالت المشوار مازال طويل ومازال صعيب. ما نكذبش عليكم، احنا متمنين نلعبوا البطوله، مي احنا ما القاعده اللي انا دايرينها في رسالة نجيروا بماتش بماتش ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله اللي يجي ان شاء الله مرحبا به، وحنا ما ناش باين نديروا لا بريسيون على روحنا. مام الجمهور راه يعرف هذا الشيء هذا ان شاء الله يا ربي. مام الطاقم الفني راه يعرف كي يحضر اللاعبين ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله هذه المقابله هذه تخلينا نجيروا مقابله جايه ان شاء الله بارتاحيه. خير هل لقى روحها في الموديه؟ لا الحمد لله يا ربي. فريق كما يقول لك بيتي هذا وين كنت نلعب وما حصليش شارب باش لعبت فيه بزاف. الحمد لله عاودت وليت من الباب الواسع ان شاء الله يا ربي. مع الطاقم الفني هذا يخليك ان شاء الله بلان فورم ان شاء الله يا ربي. Il y a eu un changement d'organisation chez les Oranais. On a voulu passer à 3 derrière, on a vu que ça ne marchait pas parce qu'on ne l'a pas travaillé, on n'a pas eu l'occasion de le travailler, donc on a vite rectifié. Mais surtout, dans la possession, on aurait dû encore plus garder le ballon. Mais bon, après, il y a eu une poussée, une grosse poussée d'Oran. Voilà, mais je pense que dans l'ensemble, on a pas mal géré. Voilà, je pense que on aimerait faire encore être encore mieux, mais je vous dis, on est encore dans l'apprentissage. Hein. On progresse à chaque match. Ça fait quand même 3 matchs à l'extérieur, donc c'est pas toujours évident. Voilà. Mais bon, on est sur un bon parcours pour l'instant, malgré bon, on joue tous les 10 jours. Hein. Le calendrier nous a pas toujours arrangé, hein. Donc dès que l'adversaire marque un but, ça l'encourage ça lui fait repousser un peu des ailes. Nous, ça nous met un peu plus en difficulté. Donc je trouve que malgré ça, on a bien réagi. On est allé chercher le 3e but. Puis après, il y a eu ce penalty aussi qui était normal, quoi, qui a été sifflé normalement, voilà. Mais dans l'ensemble, je pense que c'est positif. Bon, bismillahirrahmanirrahim, c'est vrai que هزيمة مرة قاسية. Bon, vu les conditions, fait même pas une semaine عملنا 2 matchs. حنا dès le départ حنا on a demandé الرابطة، كتبنا لهم درنا لهم رابور باش يربورتونا الماتش. Sinon يزيدوا 1 jour ولا 2 jours. ما ريبوندوش علينا بار تليفون ميساج، درنا لهم اون لات ثاني ما ريبوندوش. حاجه سي انورمال. عايمين ليله تلعب في استادها مشروطه يديروا ب2، وحنايا ماتش افونسي نديروا بديمونش. بون اللعبه تاعنا لا غالب داروا اللي عليهم. شفنا لا برومي ميطو كنا خاسرين 2-0، دوزيام ميطو شغل عملنا 2-1. ils ont fait le maximum. C'est un arbitrage même vicieux. Donc هادو هما لي كونديسيون ليكيب تاعنا chaque fois نحس بلي راهي محقوره، باسكو كاع لا بروغراماسيون كلش كانت ضد علينا حنايا وكلش. دونك الله غالب. دروك الفريق تاعنا غير احنا والشعب تاعنا راه شغل رانا محقورين، رانا نشوفوا على ليكيب هادي. دونك الخساره ما كانش متوقعه. لعبة داروا كاع لي زيفور تاعهم. سي فري اون ا كومي كيلكو زيرور ديفونسيف دو لا فاتيك وكلش. لعبنا مع اون ايكيب صافي 10 جور مصوره ما لعبوش فريش. تقد تقول بلي لو ميور افيكتيف في الجزائر لي مويان. هذا هو جو بونس كو لا غالب. ما اون ا بوسي الله غالب. لا ديفيت جاتنا وين ما كناش قارا فيها. البريمير ميطور خسرنا 2-0. البريمير ميطور دوزيام ميطور معنا 2 مالغري لا فاتيك. اون ا بي ماركي كونتر اون ايكيب مريحه 15 جور. تقد تقول ليكيب ناسيونال لي ميور جوار داوهم هما. دونك ولي جوار تاعنا لعبوا في الكازون في لي كونديون فنوا وكلش، وداروا ان ديبلاسمون الي روتو فلاس، ونزيدو بيناليزو ستادين نلعبوا بار ان ديمونش. ما كايناش هذه كاع. اون ا دوموندي لو روبور. هما عندهم كوباراب جو يلعبوا 24 ولا 25، يقدروا يلعبوا 26، يقدروا يلعبوا الماردي. نورمال نلعبوا ماردي بوركوا با. دونك هما خدموا الامسيه اكثر ما يخدموا الامسيه. كوم لو ماتش كانوا قادرين يلعبوا تاع ليزما كوب دافريك واحدين في المحليين.
دونك اوني فيكتيم تاع البرمجه وسلسله قلت لكم مولديه صافي بيان لونطو ما عندهاش اللي يضرب عليها. انا حسيت بلي الفريق تاعنا محقور من ناحيه البروغراماسيون ولا من الناحيه الثانيه ندومو صافي بيان لونطو ندوموندو حقنا شركه لي موان سيتادير باش نكونوا تاعنا كيما الامسيه الرب الكريم. حنا ثاني اون ان كرون كلوب صافي من 2010 رانا حقنا ما كاش اللي مورانا نقول الدواء بوركوا با نو وسوناطراك راهي هنايا راهي سوناطراك راهي في رزي راهي في اورون قلنا في الاندستريال ونشوفوا في الجي ستادير الام سي ال بينيفيسي دو تو ما تلعب مع اون سينادي تاع 150 مليار الوغ تاع يعطوك 8 مليار وزيد يلعبوك في 4 جو يلعبوك 2 ماتش وزيد الرابطه ثاني دومونديها ان روبور ما كاش زيد يعطونا 2 جور واحد اخرين ما كاش. الله غالب غادي نقول لهم يفو تروفي لي موان راني نعطيهم 2 جور روبو باش يريحوا بيان عندي دي بليسي اليوم خرجوا 2 بليسي كان ان بليسي وهريات ان سيسبوندي كان اون فاتيك فيزيك سورتو مونطال لا ديفات مرات سيرت مي هذه لا في دو فوتبول تاع الفوتبول فيها خساره دونك يفو كوريجي لي زيرور هادو لي بيت اوكسيون ثاني لي بالاريتي مي دي فوا ثاني دي فوا لا فاتيك ديكونسونتري اللعبه وكلش دونك يفو تروفي لي مون بور موتيفي اللعبه. الشامبيونات تاعنا سي فري الي مازال 25 ماتش يفو ترافاي بالك هذه لا ديفات تحلنا ابواب واحد اخرين وتبينا الغلطات بزاف وجاسبر ثاني الغيورين على الفريق تاعهم ثاني يحلوا المشكله تاع الامسيو. دونك سيرت جو سوي ان دي جي شويه وراني اونترينور دونك ماذا بيا الكابيتان يتحل وحده باش يدخلوا دي جون كومبيتون دي جون ستادير اللي يجيبوا بلوس لو ام سي او وبوكو بلوس سيرتو نقولها ونعاودها ونقعد نقولها ما قال نحلوا الكابيتال ويدخلوا الناس تسمى تاع نوفو اون سوسيتي اون غران سوسيتي بور لو غران كلوب وتكون كان اون بون جيستيون ان شاء الله. سي سخري اليوم فوز هام من وهران امام المولوديه، كيف تقيم لنا المقابله اليوم وكيف شفتها؟ مقابله كانت جميله جدا الحمد لله، كانت اراده من طرفين دي دو كوتي. الحمد لله شفنا مقابله جميله، لعب جميل. نهضر على فريقي سي تو تافي نورمال، لاعبين كانوا يعني بلوك واحد. الحمد لله كانت كاينه الاراده، وهذه هي القوه تاع الفريق اللي هذا العام في مولوديه الجزائر. كاين يعني التجربه، كاين الاخلاص، كاين العمل، كاين الجديه، كاين الصدق تاع المسيرين، والحمد لله ربي العالمين جازانا وفرحانين كثير بهذه النتيجه. سخري جوستومون الصدق تاع المسيرين اللي جاوا، انت جيت بمشروع، جيت النهار الاول قلت جيت باش نلم اسره المولوديه. نعم، انا نقول المؤسسات الناجحه هي المؤسسات اللي تخدم مع اولادها. ان فرونسي نقولوا باللي لي زونتربريز كي ريوسيس سون سيل كي اون اون نام. الروح تاع الفريق هي ابناء النادي، ابناء النادي الخالصين المخلصين. انا نقولها ديما ونعاودها، ماهوش من هبه ودبه نقول له ابن الفريق. كاين ابن الفريق ولكن بلاصتو في المدرجات، ولكن ابناء الفريق الحق تاع ربي بلاصتهم معنا ونخدموا يد في اليد باذن الله سبحانه وتعالى. احنا هذا هو يعني المشروع تاعنا، هذه بور يعني فيديري لا فامي مولوديه، نعاودوا نتحدوا. احنا رانا نعملوا بكل ما في وسعنا ان شاء الله باه نحققوا نتائج هذا العام ونرجعوا يعني الفرحه والبهجه لمناصري نادي مولوديه الجزائر اللي هما وانا اول مناصر يعني متعطشين يعني لهذه النتائج الجيده والايجابيه باذن الله سبحانه وتعالى. راح ان شاء الله نجيبوا لهم الفرحه ونعطوا لهم كل ما راهم حابين ان شاء الله. بالنسبه للاهداف تاع الفريق المسطره لهذا الموسم، يعني اي فريق يعني اللي بحجم يعني فريق بحجم نادي مولوديه الجزائر من الفروض يلعب على الالقاب. احنا ان شاء الله راح نديروا كل ما في وسعنا ان شاء الله باش نهديو على الاقل لقب الى مولوديه الجزائر ان شاء الله. سي سخري في الاونه الاخيره تداولت بعض المواقع التواصل الاجتماعي او الاخبار نيه الشركه المالكه سوناتراك فتح تحقيق معمق على ما يجري في مجلس الاداره. ماذا يدور في بيت المولوديه؟ ما يدور حتى حاجه، يعني برك الناس كيما نقولوا اون فرونسي لي جون بوليميك ان بتي بو مي اوديت ان اوديت سي يعني الناس باش تفهم اوديت هي مراجعه تسيير
هذا ما كان. يعني احنا انا شخصيا لما تنصبت على راس مولوديه الجزائر طلبت انه يكون يعني اوديت، واوديت راح يخلينا نشوفوا كل تسيير يعني بشفافيه، وراح نشوفوا الارقام، وراح نشوفوا يعني لي انفستيسمون، لي بون انفستيسمون راح نشوفوهم، لي موفي راح نشوفوهم، اي افيك سي لي ريزولتا ان شاء الله راح نعالجوا هذه المشاكل، وباذن الله راح تكون حاجه ايجابيه لنا. احنا بالنسبه لنا، انا ليا شخصيا، انا قلت لك كنت اولا انا الاول اللي طلبت يعني تكون اوديت، واوديت هذه راح تخلينا يعني نتحاسبوا احنا على تسييرنا من الان فصاعدا. هذه هي ان شاء الله.